لا بص ده ماتش كاس، ف تبقى هتقابل فرقه صغيره هتبقى احسن من اي فرقه كبيره، فالفرقه دي فعلا فرقه محترمه ومجلس فني محترم. فاحنا عملنا اللي علينا النهارده وقدرنا الحمد لله احنا كسبنا، ناخد 3 بونت، اهم حاجه احنا خدنا 3 بونت، ما يهمش الاداء، اهم حاجه اللي احنا كسبنا الحمد لله.